أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير. وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم ادخلوا مساكنكم
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. ما شاء الله ما شاء الله. وورث سليمان داود وورث سليمان داود وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. ما شاء الله ما شاء الله. إن هذا لهو الفضل المبين. أحسنت ما شاء الله. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. الله ما شاء الله. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده. الله الله الله. لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. حتى
قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده. ما شاء الله الله ما شاء الله. وهم لا يشعرون وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. أحسنت جميل ما شاء الله. وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وتفقد الطير الله وتفقد الطير ما شاء الله. وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وتفقد الطير فقال ما لي لا الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه
فمكث غير بعيد فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ وجئتك من سبأ بنبأ وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. أحسنت ما شاء الله. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون ما شاء الله. أحسنت بارك الله. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت. الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت بارك الله.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. ما شاء الله، أحسنت، بارك الله. ما شاء الله. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. ما شاء الله، ما شاء الله، أحسنت، بارك الله. إنه من سليمان. الله. إنه من سليمان. إنه من سليمان. الله الله، ما شاء الله. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي ما شاء الله، ما شاء الله. ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي. الله الله. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد الله الله، ما شاء الله. وأنت حل بهذا البلد ما شاء الله. ووالد وما ولد. الله. بسم الله الرحمن الرحيم
أحسنت بارك الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا. الله الله ما شاء الله. أيحسب أن لم يره أحد الله أحسنت بارك الله. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. الله أحسنت أحسنت بارك الله. فك رقبة الله ما شاء الله. فك رقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. أحسنت أحسنت ما شاء الله. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. الله الله ما شاء الله. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. الله الله ما شاء الله. أحسنت. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. ما شاء الله. أحسنت. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. أعطيناك الكوثر. لا إله إلا الله
لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله